إذا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين والآخذ عنهم بإحسان إلى يوم الدين. الكلام اللي هنتكلمه مع بعض في الفيديو ده كلام في غاية الأهمية، ولن يهتم به ويستمع من أول حرف إلى آخر حرف إلا مختبر بالإيمان مهموم بالأمة. الأمة دي، أمة المسلمين دي، إصلاحها راح يكون بإيه؟ طول عمر أمة المسلمين ملهاش إصلاح إلا بالاجتماع، إلا بالوحدة، إلا بالاتحاد. طب منين جه الاختلاف؟ ومين اللي عليه الدور في في الشق العظيم اللي في الأمة؟ وهو مش شق واحد، أكثر من شق. فلاسفة، الأدباء، الحاكم، الحكام؟ لا. عارف مين؟ أئمة المذاهب. أئمة المذاهب. الأمر ده اللي أنا هقوله لك دوت هو لن يطبق في وقتنا هذا، ولكنه قد يطبق في وقت بعد كده. ومن يرفضه من الفقهاء ومن أئمة المذهب أقول لهم إن كنتم ترفضون هذا الآن أن تفعلوه طوعا، فستفعلوه كرها في وقت من الأوقات عند ظهور الإمام المهدي. تمام؟ إيه اللي كان مطلوب من العلماء دي؟ إيه اللي كان مطلوب منهم؟ النهارده يقول لك السادة المالكية. الإمام أحمد ما قالش مذهبي، ما أسسش مذهب، هو كان إمام فقيه يفتي. الأئمة الأربعة نجوم، كل منهم له أقوال في أمور معينة. وخلينا نقول يعني الولاية في النكاح، في الزواج مثلا، شرط عند الثلاثة ما عدا أبو حنيفة. يعني شرط لا يصح النكاح به إلا أبو حنيفة. الإشهاد اختلفوا فيه، التيمم اختلفوا فيه. منهم قال مثلا في المسح على الخفين، في التيمم عموما، يعني قال بوجوب مسح الوجه والكفين بالتراب مرة واحدة، وهم الحنابلة وجماعتهم. ومنهم من قال بوجوب مسح الوجه واليدين إلى المرفقين بالتراب مرة واحدة، وهم أتباع مالك وأبو حنيفة والشافعي. الحج اختلفوا فيه، هل يكون هو يعني الحج ده يكون أداؤه على الفور أم التراخي؟ يعني أنت النهاردة بقى عندك الاستطاعة، هل الحج واجب عليك على الفور او على التراخي؟ تقول طب السنه الجايه عشان انا النهارده هعمل الارض كده، طب انا السنه الجايه عشان خاطر عندي ابني مريض هتابعه في كده. اختلفوا في ده. الخلع اختلفوا، هو طلاق رجعي ام بائن؟ الشهاده، الامام مالك اجاز القضاء بشهاده واحده ويمين صاحب حق، ده خاصه في الاموال. والامام ابو حنيفه والشافعي وابن حنبل ما اجازوش ذلك. والثلاثه ذهبوا لاشتراط الذكوره، يعني في شهود الزنا ذهبوا لاشتراط الذكوره. الإمام مالك، الإمام الشافعي، الإمام ابن حنبل شافوا قبول المرأتين بدل من الرجل في الشهادة على ما هو مال، يعني على ما هو مال أو كان ما كان بمعناه. في حين الأحناف، الإمام أبو حنيفة قال لا تكون الشهادة كلها من نساء، واشترطوا وجود رجل فيها. تمام؟ طيب النهارده تعالى أستاذ كرسي المالكية، احنا نقول له مش انتوا بتقولوا يا مسلمين انتم امامكم اراء الائمه الاربعه، بايهم اقتضيتم اهتديتم؟ انت خدت بده صح، خدت بده صح. تمام. انا اساله، نقول له مثلا انت في قناعتك ان كنت مثلا من الساده الاحناف، اتباع الساده الاحناف، استاذ كرسي الساده الاحناف، وقناع وانت قلت انه النكاح يجوز بغير ولي، والثلاثة قالوا لا يصح النكاح إلا به، وانت بتقول للمسلمين اتبعوا اي رأي يعجبكم من الآراء ديت، واحنا بنقول لكم، بنعرض عليكم وبنقول لكم ده قال وده قال وده قال، وانتوا احرار. انت في قناعتك هم صح ولا غلط؟ ان قلت صح اقول لك فلما لا تتبعهم، وان قلت غلط اقول لك انت ساكت عن الحق. انت واخد بالك لانها اصبحت 4 أديان و5 أديان و6 أديان، مش مذاهب. بص انا هقول لك على حاجة، اللي بيكلمك ده ما هوش متربي في زريبة، ولا متربي في مهن غير كده. يعني انا ابويا مش صراماطي وعمي حداد، كلهم ازاهره وكلهم مختلفين وكل واحد متعصب لمذهبه.
هتسأل أئمة المذاهب تقول لا، هيقول لك هتجد طبعا لا، هنح كلهم علماء ومفيش الكلام ده، ومن داخلهم كلهم تعصب، كل واحد فيهم ينظر إلى مذهبه أنه دين. بدليل الإجابة عن السؤال ده، أنت النهاردة شايف الاختلافات التي اختلف فيها المذاهب عن مذهبك صحيحة أم غير صحيحة؟ إن قلت صحيحة فلما لا تأخذ بها، ولما لا تنزل عما أخذت به، مراعاة للخلاف، ولأن احنا في أمة محتاجة لتوحيد الرأي. يا أخي تخيل، تخيل، خلي بالك الحاكم ملوش مشكلة، ما عندوش مشكلة، واحنا في طريقنا احنا، في طريقنا احنا ومذهبنا احنا بقى اللي احنا خدناه. احنا مذهبنا مذهب اهل البيت والتوسط. ما يعني انا جدي حامل الاجازه العالميه من جامعه فؤاد الاول اللي هي الازهر، لما كتبوا فلان الفلاني الحسيني نسبا مالكي مذهبا، اصر انه يكتب في غير حاكميه، فبيقولوا قال لهم له ما كتبتوهاش مش عايزها، مفيش حاكمية. هؤلاء كانوا رجال يخطئوا ويصيبوا. الإمام جعفر بن محمد اللي هو صاحب المذهب الخامس اللي اتلغى من الأزهر، اتلغى في عصر الدكتور الطيب، اتلغى عشان الشيعة. عشان إيه؟ عشان خوفا من الشيعة. احنا مالنا احنا ذنبينا ايه؟ احنا مالناش دعوة احنا بالشيعة. هي مصر عمرها تحب الشيعة؟ الرافضة أهل ضلال. وأنا بتكلم عن الشيعة اللي بيسبوا الصحابة ويسبوا ستنا عائشة، ده غير مقبول تماما. تمام. الإمام الذهبي قال إيه؟ قال صدوق فقيه إمام. لكن طبعا يعني انتحل المذهب الجعفري قوم المبتدعة ودسوا عليه ما ليس فيه. الإمام جعفر قال من ذهب أني إمام معصوم مفترض الطاعة فأنا منه بريء، ومن زعم أني أبرأ من أبي بكر وعمر فأنا منه بريء. كان إمام من أئمة أهل السنة، أخذ عنه الإمام مالك وأبو حنيفة وغيرهم، وقوله معتبر عند أئمة أهل السنة قديما وحديثا أجمعين. جميع الثقات أجمعوا على أن جعفر بن محمد، سيدنا الإمام جعفر الطيار، جعفر بن محمد الباقر، معتبر عند أهل العلم جميعا. يبقى كان إيه المطلوب من العلماء دول؟ وإيه الثمرة اللي كانت هتحصل لو كان هؤلاء العلماء عملوا كده؟ كانوا اجتمعوا جميع أئمة المذاهب من الأقطار الإسلامية بالكامل، من المغرب للخليج، وجابوا المذاهب الأربعة دي واختاروا إجماع، وخدوا موضوع الدين من أول الطهارة لآخر باب، من الجلد للجلد، وقالوا أمر الدين في الموضوع ده إحنا اجتمعنا علماء الأمة إنه كذا، إنه كذا، إنه كذا. ده مستقى منين؟ مستقى من علوم السادة الأكابر الأئمة الأربعة وغيرهم من العلماء المعتمدين الثقات. وبعد كده يبقى في إيه؟ هيبقى في حاجات، هيبقى في خير كتير جدا. الجامعات اللي فيها 500 كتاب بيطبع و500 أستاذ، ده أستاذ المالكية وده أستاذ الأحناف وده أستاذ خدنا إحنا إيه؟ إحنا خدنا إيه؟ إحنا خدنا أئمة كل واحد متعصب لمذهبه، وبعدين يقول لك إيه؟ أنتوا بقى يا مسلمين، يا عامة المسلمين اللي مش فارقين معانا خالص دول، اللي يعجبك من الأئمة دي خد بيه. وألقى الناس في بحر خلاف، فظهر مدعين كل واحد قصر جلابيه وربى له شعريتين في دقنه وقرا له كتابين ولا قرا له كلمتين على النت ولا اجتمعوا يا شيخنا وشيخنا، قعدوا يفتوا الناس ليه؟ لان في اختلاف في الرؤوس. اذا اختلف الاكابر تعاظم امر الاصاغر وكثرت الفتن. ايه اللي انت هتحققه لو عملت كده؟ سبحان من علم بالقلم، سبحان من علم بالقلم. الحاكم إمام المسلمين، سواء كان إمام، يعني إحنا في دلوقتي إمام دولة، وإحنا مذهبنا طريقنا طريق أهل البيت وطريق أهل الله جميعا. هذا الحاكم قولا واحدا لا يجوز الخروج عليه أبدا. ليه؟ بنألف؟ لا، ده كلام سيدنا النبي، بس الضالين المضلين بياخدوا من أحاديث سيدنا النبي اللي على كيفهم. قال هذا الحاكم إذا كان عادل، السلطان ظل الله في الأرض، فهو خليفة الله من أمام الحجاب، وإن كان جائر فهو خليفة الله من خلف الحجاب.
منين؟ قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: كما تكونوا يولى عليكم. يعني ايه كما تكونوا يولى عليكم؟ يعني انت لقيته عادل استبشر، لقيته جائر استغفر. واستغفر لمين؟ تستغفر له؟ لا، استغفر لنفسك انت، استغفر لنفسك. اذا صلح الرعية صلح الراعي. خلصنا من الامر ده. اذا عملوا كده وطلع حاكم بطل من حكام العرب، ومين يعني، مصر طول عمرها بتقتحم المشاكل، ما بتحطش راسها في التراب، فاحنا اولى بده. يا علماء المسلمين، احنا عايزين الازهر ده يدرس حاجة اسمها الدين فقط. فالمطلوب ان مالكي، حنبلي، حنفي، شافعي اقعدوا مع بعض واعملوا ايه؟ اعملوا مذهب واحد للمسلمين، اجمعوهم. احنا عندنا جامع الزيتونة، وعندنا من العراق ومن تونس ومن المغرب وبدول انت هتحقق ايه هنا؟ هتحقق شيء تقدر ان انت تتقدم به على رقاب الجميع، لان يكون معك الحق اللي هو الاجماع. لان هذه الورقة اللي هم هيعملوها في كل امور الدين، مش لا خلاص يا مسلمين احنا مش هنسيبك تحتار. انا اسف بس دي واحده، احط ايدي كده في الصلاه، ولا احطها كده، ولا احطها على صدري، ولا احطها على قلبي؟ انت عارف ايه المشكله؟ هي المشكله جايه منين؟ ايه المشكله اللي بتسبب في هذا الامر؟ انه المؤمن، احنا يا اخي امه مسلمين قلوبنا طالبه وجه الله الكريم. الامه دي امه جميله مش امه وحشه. فانا عاوز، انا مثلا، هو الفقيه قال لي والله الامام مالك قال كذا وده قال كذا وده قال كذا وده قال كذا، فانا احترت، والاخر بعد ما احترت رسيت ان انا اخد بالامام فلان. بس يكون عندي شك من جوايا. انت هنا زرعت الشك. طب افرض الامام ده كان على صح، طب افرض ده كان على صح، وده في ايه؟ ده في وضع الايد في الصلاه بس، في حين ان الامام، انا مش فاكر الامام مالك بس عشان اسف يعني، مش فاكر مين بالظبط، بس هو امام من الائمه الاربعه اظنه مالك، كان بيصلي في مسجد لتلاميذ شيخ مذهب آخر أظنه أبو حنيفة. يعني أنت ممكن تجد الحكاية الإمام مالك وأحمد، الإمام مالك والشافعي، إنما هو الإمام مالك طرف في يعني في حد كان بيسبل يعني بيسيب إيده في الصلاة، وإمام كان ما بيقولش بالإسبال. اللي ما بيقولش بالإسبال ده لما راح في مسجد تلاميذ بيقولوا بالإسبال، أسبل مراعاة للخلاف، بس مش مركز. أسبل إيه؟ أسبل إيه؟ حط تحتها 700 ألف خط. مراعاة للخلاف. فمراعاة للخلاف اللي وصل بينا إن المسلم يروح يرتمي في أحضان داعش يضل كلب من كلاب النار، يروح يسفك دماء المسلمين، أو يروح يرتمي في حضن إخوانجي طالب دنيا ملوش 30 لازمة، أو يروح في حضن سلفي مع مدعي متمسلف ما وراهوش الا يقول له جمعه مباركه، يروح داخل بين المسلمين شايل ايده يقول له ده بدعه، والله بدعه. امال وهدوا الى الطيب بالقول، دي تطلع ايه؟ كانتها القطه مثلا. يبقى انا اريح نفسي. انا عندي علماء فطاحل. الازهر ده كتله مشحونه شحن عالي باكابر الفقهاء، تتخيلوا ولا تتخيلوا يا سيدنا، اهل كلهم ازهريين، ويعني احنا محتكين بالامر. الازهر مليان خساره، نستغل دول احنا. يعني في اكابر كده ظهروا في الازهر خاصه في هذه الفتره، اكابر حلوين، ناس ما شاء الله ما شاء الله، استغلوهم. يمكن يموتوا وما يجيش غيرهم، قول لهم تعالوا، الامر ده احنا راح نعمله قربة الى الله، وعسى ان يلهمنا الله الصواب ويوفقنا فيه، فتكون قربة لنا نقف بين يدي الله سبحانه وتعالى، وقد فعلنا ما متوجب علينا من توحيد هذه الأمة. ليه؟ لأن أنت لو حققت الإجماع، هو الإجماع ده أصلا تأصيله جاي من إيه؟ لا تجتمع أمتي على باطل. خلي بالك بقى من الإصلاح هيجي إزاي. لا تجتمع أمتي على باطل. يعني إيه لا تجتمع على أمتي على باطل؟ يعني إذا اجتمع علماء العراق وسوريا واليمن والسعودية بس طبعا السعوديه صعب ان هي تجتمع، يعني علماء السعوديه صعب ان هم يجتمعوا، فخلينا نضرب مثل واقعي لان احنا مش هنضلل على بعض.
العراق وسوريا واليمن ومصر وتونس وليبيا والجزائر والمغرب وبقى الإجماع على ورقة واحدة. ده بقى اسمه إجماع شرعي. أي حد يخرج عنه ده يكون خارج عن الجماعة حرفيا، له كل ما لهذه الحالة من أحكام. ده يكون خارج عن الجماعة على طول. إن لا تبقى أنت هنا حققت إيه؟ حققت الإجماع. يبقى إحنا هنيجي بقى إيه؟ كتب المذهب المالكي دي كلها ده تراث نفخر به، وكذلك باقي والشافعية والأحناف والحنابلة نفخر به. هيوضع في المكتبات، أمر خلاص، بس بقى انت تطلع فيه بقى اجتهادك شخصي، تمشي بحاجة مع نفسك، مع انت حر. انما احنا عندنا مشكلة. وشلنا بقى الأربعة دول وشلناهم ايه؟ حيدناهم؟ لا، احنا شلناهم حطيناهم على راسنا، وبعد كده حطينا عصارة هذا الأمر في ورقة واحدة مراعاة للخلاف، ولا ايه؟ طبعا انه في هذه اللحظة هتجد ناس يقول لك لا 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 لا. ليه بقى؟ في متعصب لمذهبه، مالكي متعصب للمالكية، حنفي متعصب. صدقني أصبحت أديان داخل الدين، أديان داخل الدين، أديان داخل الدين. بقولها 3 مرات. واللي يقول لك لو فقيه مذهب قال لك لا مفيش أي مشكلة، طب ما هو مفيش أي مشكلة، أمال إيه اللي جاب؟ أصل إحنا ما نتحرص هتلاقي 1000 رد. بص، ربنا قال في القرآن إيه في أمر الخلاف ده؟ قال وما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم الإيه؟ العلم. يعني هم ما اختلفوش الا بعد ما جاءهم العلم. لما اتكلم عن الاختلاف، طيب اختلفوا بعد ما جاءهم العلم ده ليه؟ هو ربنا اللي قال مش انا، بغيا بينهم. بغي، والبغي ده نوع من الظلم. وما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم الايه؟ العلم. ليه بغيا؟ لانه دايما تجد انه دايما في حظ نفس عند فقهاء المذهب. يعني فكل فقيه مذهب، الأشاعرة والماتريدية واللي انت كده اعطيت فرصة للي اندس علينا. يعني في ناس من خارج الدين الاسلامي اصلا اندسوا على المسلمين وطلعوا بقى الدواعش ومش عارف ايه والايه والايه والايه. فدول استغلوا فرصة ان المسلمين مشتتين بين 4 مذاهب كأنهم 4 اديان. سيبك من الكلام اللي بيتقال بالبق كله. اسأل فقيه المذهب، انت تقول له يعني احنا كمسلمين لو احنا خدنا في امر معين بالامر ده يصح في رأي الامام احمد يصح؟ يقول لك اه يصح. مش طيب مش انتوا بتقولوا احنا بنقول لكم قال فلان وقال فلان وقال فلان وبأيهم اخذتم فهو صح؟ هيقول لك صح. يقول لك طب وانت ايه اللي ما تاخد انت بيه وتبقى مذهب واحد ومحيريننا معاكم ليه؟ النهارده الشاب لا بيقرا ولا بيتنيل ولا عنده اي ثقافه وماشي اجوف الا من رحم ربي. وانت بتقول له احنا هنقول لك فلان قال وفلان قال وقعد انت تختار وترميه في بحر الحيره. هو يمكن شاب، يمكن هو حن لربنا سبحانه وتعالى عايز يعبده عباده صحيحه ومحتار. طب خد بمعتقد الامام احمد وهو بيصلي على المصليه، وهو بيصلي على المصليه هيقول طب افرض الراي ده اللي طلع صح؟ طب شك، شك. يبقى انت هنا النهارده لو صبيت المذاهب الأربعة دي في بوتقة واحدة وصهرتها بنار العلم اللي في قلوب العلماء الحاضرين علماء العصر، وصبيت من هذا القدر مذهب واحد اسمه الدين الإسلامي، ديننا، عارف هتبقى عملت تبقى جماعة الأمة. هتبقى جماعة الأمة. انت عارف يعني ايه؟ انت تعرف يعني ايه حكامنا؟ ولا نتكلم عن مصر عشان كل واحد يتكلم عن نفسه. حاكم، هو الحاكم ده هيعمل ايه؟ الحاكم ده فقيه؟ مش فقيه. ده راجل سياسي او راجل عسكري، راجل له اداره. لا، مش فقيه. انت بتطالبه فوق ما يطيق يا اخي. هتيجي انت تلومه، انت هتيجي تلومه، هو هيقول لك طب انا اخد بمين؟ ما هو انا نقول ده يقول فلان قال وفلان قال وفلان قال، يقول ده وفلان قال وفلان وقال وفلان. فده تحت ضغط شقي راحه بتطحنه، شق راحه سياسي وشق راحه لان احنا مجتمع ديني، مجتمع مسلم، مجتمع وده عمره ما يتغير، عمره ما يتغير. واستغل ده طوائف مارقة من الدين، من اللي يقتلون أهل الإسلام ويزورون أهل الأوثان،
ودخلوا في هذا المجتمع الديني واستغلوا هذه الاختلافات، بدأوا ايه، يسترقوا السمع كالشياطين. بس دول مش بيسترقوا السمع، دول بيسرقوا شبابنا، بيسرقوا شبابنا. بيقول لا الناس دي كلها كفرة. استاذ قاعد قرا له كتابين بكفر الامة. عشان ايه؟ علشان خاطر العلماء اللي هم بداية الموضوع بقى، العلماء بتوعنا مش عارفين يقعدوا على المذاهب الأربعة دي يطلعوا منها مذهب واحد يقولوا يا مسلمين هذا إجماع علماء عصركم، من أخذ به فهو منا ومن لم يأخذ به فهو خارج عن الجماعة. هنا انت هتكون استمدت قوة رهيبة، علشان ده هيكون كده وراه لحمة واحدة، يعني يكونوا معاه في أي شيء، يعني يكونوا ناس فدائيين بالمعنى مش بالمبنى. فدائيين ان هم خلاص امر دينهم ماشيين بيه على بينه، فيه على بينه، ما عندهمش مشكله، خلاص عارف بيصلي ازاي، بيصوم ازاي، مش متشتت. ما هو اللي واخد براي ابو حنيفه ده هيقعد مع واحد واخد براي الامام احمد، يقول له لا انت بتعمل ايه، لا لا لا، ده الامام احمد اصله كان شديد في دينه، انت تخليك مع الشديد في دينه. يروح للامام احمد، طب ياخد برايه، يقعد مع واحد من الاحناف، يقول له لا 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 لا, لا, لا. فانت ما عملتوش حاجه، انتوا على راسنا من فوق، انما انتوا ما قدمتوش للدين شيء. اللي قدمتوه في للدين ان المذيعين يستضيفوهم ويبداوا يسالوهم في القضايا الخلافيه. هو واخد بالك من الضلال اللي احنا فيه؟ انت واخد بالك من التشتت؟ يجيبوا راجل عالم محترم، راجل عالم دين محترم، يسالوه في امور خلافيه قد لا يقع فيها الانسان مدى حياته، وايه قولك في كذا وقولك في هذا. يروحوا واخدين بقى الشباب، واخدين اللي حصل ده سكرينات وبتاع وعلى الفيسبوك، الشيخ الفلاني بيعمل كذا، الشيخ الفلاني قال كذا، تلاقي 1500 تعليق. ولو انت جيت كتبت صلوا على النبي والله ولا لا اله الا الله ولا حقيقة ايمانية ولا لطيفة ايمانية ولا لطيفة عرفانية، ما تلاقيش حد معبرها اصلا. انما قضية خلاف احنا كده، شاهد فستان مش عارف مين، هتلاقي 700 الف تعليق تحته. طب انت بقى بتاع الدين، انت اللي غيران انت وبتاع عشان فستان، انت مالك وما الفستان اللي ما مش عارف مين؟ لا تعالالي هنا، انت فين؟ مفيش، مش عايزين بس نتشعب، مش عايزين نتشعب. فإصلاح الأمة دي إن علماء الأمة يتحملوا المسؤولية الموكلة بهم أصلا بالأصالة، مش موكلة لحد ليهم هم. وبعدين إحنا ما إحناش فقراء، إحنا عندنا علماء خسارة، خسارة. اجمع الأربع مذاهب دول، اعمل منهج، هتسميه إيه المنهج؟ اعملوا كده كتاب في الأزهر اسمه المنهاج، يدرسوا كل علماء طلبة الأزهر. ما بقيناش عندنا تشتت بقى، حتى هتوفروا في الفصول الدراسية ولا القاعات ولا كان اسمها ايه، هيبقى كله منهج. هو مش كلهم صح، مش انتوا بتقولوا لنا تاخد بأي رأي من الأئمة، مش كلهم صح؟ طب وانت لما كلهم صح مختلفين ليه؟ يبقى يجتمعوا على منهج واحد، منهج بناء، منهج حب الناس، منهج حب العالم، منهج حب صلاح العالم، منهج تقديم المعونة وتقديم الدعم وتقديم كل ما يمكن عشان نظهر قيمة هذا الإنسان اللي جه الدين ده علشان خاطر يبين لهذا الإنسان قيمته ويهديه ما لا يملكه. يهدي الإنسان ده ما لا يملكه، لأن اللي بيهدي هو الله سبحانه وتعالى. هنا العالم كله هينظر لنا نظرة سامحة ونظرة محترمة، وهيحترمونا، وهنغلق جميع الثغرات. يجي واحد يقول لك بص المسلمين سفاكين، بص لا، احنا بقى أصبح عندنا أمر واحد أهو، وإجماع علماء أمة، ومن خرج عليه فهو خرج عن الجماعة، فهو خرج عن إيه؟ عن الجماعة. لا أرى أي مشكلة في ذلك، لا أرى أي صعوبة في ذلك، ومن أبى ذلك الآن سيفعله إيه؟ خليك فاكر الكلمة، عشان لو كنت حي هفكرك، وكنت ميت تفتكرني. كرها هيفعلوا ذلك كرها. هو العمة دي اتسمت عمة ليه؟ ايه اسم العمة ده يعني؟ مش الشيخ ده بيلبس عمة؟ العمة دي ايه؟
بعد أن يلبس العمة صار اسمه معمما. يعني إيه معمما؟ أي رأيه يعمم على جميع المسلمين ياخدوا بيه. لا، ده رأي معمم على الملكية، وده معمم مش ما أصبحش معمم، أصبح مخصص. أصبح مخصص. ويا أخي أهلنا وناسنا، مش هنتكلم عن ناس غرب، ده مثلا مالكي وده شافعي، لما يقعدوا مع بعض سيدنا، مفيش الكلام ده جواهم، كله اختلاف وكله تعصب لمذهبه. ولما اختلفوا، ان كانت دي اسمها الامه، حصلت بقى الثغرات. دخلك دواعش، دخلك اخوان مستأسلمين، دخلك المتمسلفين، دخلك الاسماعيليه، البهره، الشيعه، البرا، في اي بتاع بقى، في اي حته دخلوا على مين؟ على الشاب المسلم اللي ما يعرفش اي حاجة في زماننا ده. الشاب النهاردة بيطلع من الجامعة مش بيعرف يكتب الا من رحم ربي، مش بيعرف يقرا. يعني لو مسك الجورنان قلت له اقرا لي الجورنان ده باسرع قوة عندك، هيتهته. مخارج الحروف بايظة. ما بيمسكش كتاب يطلع يشوف عشان ينمي نفسه، يكون انسان عنده عمق ويقدر ان هو يفهم حكمة هذا العالم وخلق هذا العالم ومراد الله سبحانه وتعالى منه كمسلم. المسلم ده ان هو يكون زهرة ولكنها تفوح بعطور مختلفة. عطر طب، عطر علم، عطر تقدم، يقدمه لمين؟ للمسلم بس؟ للعالم. المسلم وظيفته صلاح العالم. صلاح العالم بايه؟ السيف وتختار؟ لا، ما فيش الكلام ده. صلاح العالم بالمحبة، وإن احنا نتعامل بأخلاق سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. نوفي بالعهود ولا نخون ولا نعتدي إلا على المعتدي. وكون احنا هنا أمة لحمة واحدة، الناس تحترمها وتنظر لها بنظرة احترام. والرسالة دي أنا مش بتكلم، ده بكلمه لحد صفحتي على الفيسبوك أو هنا. دي جريدة، ده مذكرات أكتبها، اللي يعدي عليها حب يقراها يقراها، ما حبش يقراها. التعليقات أنا يعني الناس تزعل، يقول لك مثلا ممكن حد ما يردش علينا أو ما يتعلقش عندنا أو بتاع. معلش، النقطة دي مهمة جدا. أنا لا أطالب أحد بإنه يعلق عندي، ولا يطالبني احد باني اعلق عنده، لان انا لو هستنى حد يعلق عندي يبقى انا بعبد التعليقات دي، وانا ما عنديش الكلام ده. لو انا بعبد التعليقات دي، صدقني صدقني، عندي بدل وسائل الشهرة اللي تخلي بالالف تعليق، بس ده ضلال مبين، ما احبوش. بالنسبة لي انا ضلال مبين. بالنسبة يعني واحد في امور كده، يعني في واحد هقول لك على حاجة، احنا عالم درويش معلش. يعني في واحد تلاقيه كل حاجه قال شيخنا، قال شيخنا، شيخنا، شيخ. ده احنا عندي متكبر وعندي ده بايظ، ما ينفعش ببصله. اديك امثله. اللي من ذريه سيدنا النبي قال جدنا رسول الله، جدنا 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 جدنا، وبيكلم المسلمين جدنا. جدنا ده وانت قاعد مع ابن عمك، جدنا ده وانت قاعد معايا، انت قاعد مع اخوك، احنا قاعدين في قاعده نقول جدنا بقى وبنفرح سيدنا. نتكلم عن الامه، قال جدنا، سيدنا النبي جد الامه كلها. ده عندي بقى بايظ. انا يا سيدي طريقنا كده. اللي حاطط صورته الشخصية بقبله على علاته. احنا المفروض خفا. يعني لما حاطط صورته الشخصية بيتكلم في تصوف وبيتكلم في تزكية وفي تحلية وفي تجرد وبتاع، ده ما فيش. طب ده وحش؟ هو حلو، بس هو في وقت من الأوقات عارف ان هو مش حلو. يعني بديك أمثلة. عامل صفحة على الفيسبوك وتصوف، وكل القصة بتاعته من أولها لآخرها صور مقامات. لا، ده ولا له 30 عازة. بالعكس، انت تتكلم في تقوى اصحاب هؤلاء هذه المقامات، وتتكلم في ان دول بيقولوا انه من ابطأ به عمله لم يسعبه رفع نسبه، وان دول بيرفضوا البدع ويرفضوا الشرك ويرفضوا. مش بص تلاقي واحد سلفي عامل قناة على اليوتيوب يروح يصور لجماعة صوفيين في جنوب افريقيا بيعبدوا الجن وبيترعشوا ويقول لك بص الصوفية. صوفية والله. تجرؤ تروح تصور في مسجد سيدي صالح الجعفري، صور الجمال. اتفرج، اتفرج على اللطائف والرقائق والتدريس والتشديد على الشباب. ده بيعصروا الشباب عصر يا ابني. انت فكر الصوفيه دول ايه؟ ده نشفوا رقنا. ده على بال ما ابتسموا لنا كده ابتسامه كنا نشفوا رقنا. بعد كده فكرنا نفسنا حاجه، رحنا بقى التربيه التانيه، تربيه اهل الغيب، الحدادين وبتوع الليمون، والذي يوعظ ويدل على الله وهو يركب حماره.
دول قالوا لنا تعالوا اللي انتوا فيه ده كله وصلتوا له ملكوش 30 لازمه، ارمي كل عيد من الاول. طب يا سيدنا الموضوع كده كده كده، قلت بالك تعبنا منين؟ ربنا بالطريقه الصعبه في الدين ده مخلصه لله، ليس فيها شرك لا مبنى ولا معنى. فالامه في موقف تحتاج من العلماء بتوعها ان هم خلاص تعبنا، احنا تعبنا، انتوا تعبتونا من حيث اردتم ان تريحونا. قاعدين كل واحد على كرسي في الصومعة بتاعته، واستاذ كرسي اللي مش عارف على راسنا من فوق. انما الشاب النهارده عايز يعرف يحط ايده فين وهو بيصلي، عاوز يعرف التيمم صح بكلمة واحدة ما فيهاش اتنين. اختلافهم رحمة مش اختلاف المذاهب، لا اختلاف مين؟ هو مين قال اختلافهم رحمة؟ ده اختلافهم نار. اختلاف العلماء مش رحمة، ده اختلافهم نار. العلماء دول يحطوا لنا منهج واحد، ما يقوليش بص تيجي تستفتي بص يا ابني انا هقول لك اللي على بيشيلها وعايز يطلع يجري. بص يا ابني الامام مالك قال كذا والاحمدي قال كذا قال كذا، انت يا ابني اللي واي حاجه تاخدها منهم صح. وبعدين لما يقعد بقى مع زمايله، يعني هو حنبلي ومع حنفي، يقولوا لا انت قلته كذا وما عندكوش، لا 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 انتوا اللي صح، لا لا احنا اللي غلط، لا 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 لا، ده هيقفوا قدام ربنا وهيتحاسبوا حساب تقيل، حساب تقيل بناء عليه. كله بص، كل دولة مسلمة عبارة عن بناء هرمي. البناء الهرمي ده بيتكون من حاكم هذه الدولة، وده عنده 700 بلوة متلتلة هو شايلها للنهار، وعنده عالم البلد، مش مش سبق، هو عنده إمام هذا البلد، ومع هذا الإمام علماء اسمهم تلاميذ. مش كانوا بيقولوا على سيدنا هم علماء العصر قالوا إيه؟ علماء عصر سيدنا جعفر بن محمد الباقر قالوا كان شيخ المدينة. والتلاميذ دول بيدرسوا هذا المنهج الواحد اللي احنا قلنا عليه لهؤلاء التلاميذ الأصغر، يقوموا دول يطلعوا على نهج دول ودول على نهج دول. بس إيه اللي هيحصل بقى؟ إن احنا في عصر، بص سيدنا جعفر بن محمد قال من قال إني معصوم مفترض الطاعة فأنا بريء منه. ما فيش حد معصوم غير سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. بعد سيدنا النبي مين؟ مش سيدنا أبو بكر وسيدنا عمر وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا الإمام علي سيدنا الإمام علي الكرار حيدرة رضي الله عنه وأرضاه كرم الله وجهه، يخطئ. بس احنا عندنا مصيبة، عندنا كارثة أخلاق الألتراس. إزاي؟ إمام من الفطاحل في أمر هو جانبه الصافي. بص ده أنت مين أنت عشان خاطر تقول ده بقى؟ ابن مين في الأمم أنت عشان خاطر تسقط هرم من أهرام الرجال عشان أصل حتة؟ طب أنت عملت إيه؟ أنت فين؟ أنت عملت إيه؟ الناس دي أفنت أعمارها، كانوا بيروحوا مشي بالألف كيلو عشان يحققوا لك حديث اللي أنت بتصلي بيه دلوقتي، عشان ما يضحش واليهود وأعداء الدين يمسحوه. فإحنا شوف إنه بالأحرى الأحرى بعلماء الأمة إن هم يحققوا لنا الإجماع. يعني خطوات كده: رقم 1 تحقيق الإجماع، رقم 1 تحقيق الإجماع، 2 بعد تحقيق الإجماع ده تكون مقدمة ل3 اللي هي إيه؟ هذا إجماع علماء الأمة. ما هو معنى سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام يقول لا تجتمع أمتي على باطل، يبقى بالأغلبية زي بتوع مجلس الشعب. أغلبية إيه؟ علماء. أهل الأمة دي فيها كام عالم معتمد؟ 200 عالم. ال 200 عالم دول فيهم 157 عالم اعتمدوا هذه الورقة، يبقى الباقي خارج عن الجماعة. حتى لو إيه بقى يا باشا؟ حتى لو إيه؟ حتى لو هذه الورقة جانبها الصواب في نقطة. هنا محدش هيقدر يخترقك، مفيش كلب من كلاب النار هيقدر يخترقك. إنما بفضل هذه الاختلافات بدأ الأمر في الثمانينات أو ما قبلها، شوية زوايا مجهولة، مساجد ضرار كلها كانت أصلا الصلاة فيها حرام. مساجد ضرار بتاعت اللي جاي جابس لك سنة 2000
وجاي دلوقتي اللي جاي دلوقتي في 2020 2021 ما يعرفش ان احنا لما كل زي عصر له زيه، لانه تختلف حرفه وصناعاته. مش هجيب شاب مخرجه انا تعبان فيه ومربيه ومخرجه كليه هندسه، هوقفه على مخرطه CNC تشتغل بديجيتال بكمبيوتر وفيها تروس، لو سفت الجلابيه هتقطعه حتت وتقول له انت كده خارج عن السنه عشان انت ما ينفعش لا. انت عارف الخيلاء في الزمن ده هو ايه؟ الخيلاء في الزمن ده هو تقصير الثوب مش تطويل. مش تطويل. سيدنا ابو بكر جيل سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام قال له يا سيدنا النبي انت قلت قصره، طب بس انا مش بقصر. قال له يا ابا بكر انك لا تجره خيلاء. الخيلاء دلوقتي بقى بالموبايل وبقى بالعربيه وبقى بالفيلا وبقى بالتشطيب، اصل التشطيب ده من مش عارف مين، اصل السيراميك منين، هو ده اصبح من الخيلاء. هو ده انه يعني انت ما هو ممكن اتنين مشطبين قصر ما فيش اي مشكله عادي، ما فيش مشكله، مع ان هو في طريق اخر في مشكله. ده ما شطبه يتباهى بيه، والتاني يعني نعمة ربه بيستمتع بنعمة الله، مفيش أي مشكلة خالص. هو التاني ده أولاني ده بتاع الخيلاء، هو ده بتاع الخيلاء. فأنا شايف إن إحنا واقعين في مفرمة ضلال كلها من أولها لآخرها، اختلافات. والشاب النهاردة بسبب هذه الاختلافات، بهو إحنا كلنا تعرضنا لده وإحنا من 15 سنة وإحنا صغيرين عاوزين نفهم. طب أنا عشان أفهم المفروض أنا أكون عالم في المذاهب الأربعة. لا لا لا، مش مطلوب منك تكون عالم في افهم مذهب واحد وامشي بيه. اه طب وانا ماشي بقى بالمذهب ده جواه، انا راجل ديني شديد من جوايا، عاوز اكون صح. هيكون عندي شك، قلت طب يا نهار ابيض، افرض بعد ما خلصت رحلتي دي والشاب مش ملام انه يفكر بهذه الطريقه، مش ملام، السالك مش ملام. افرض انا خلصت رحلتي في الحياه وبعد ما وقفت قدام رب العالمين اكتشفت انه في هذه النقطة انا كنت بخطئ خطأ كبير، والامام نفسه امام المذهب كان مخطئ خطأ كبير، والحقيقة هي كذا، والحقيقة دي كانت عند فلان، والحقيقة دي كان عند فلان، والحقيقة كان عند فلان. قال لك مالكش دعوة هو اللي شايل، لا بيفضل الشك. انما الاجماع ده هيعضد الموضوع. ليه؟ هيقول لك والله ده اجماع علماء، ده اجماع علماء عصري، هنا هيصلي مرتاح وهيصوم مرتاح وهيزكي مرتاح. وندخل له قرد من بره قال له تعالى ده مجتمع كافر ومش عارف ايه ويستتبوا او يقتلوا كلاب النار دول، لو جاله هيقول له امشي يا كلب النار. انما النهارده كل واحد في وادي وسايبين الشباب ما حدش عارف وشه من قفاه في الدين، بسبب انه يجي يدخل في الدين يلاقي كلعبكه مش فاهم اي حاجه. أشاعرة ماتريدية حنابلة حنفية شافعية مالكية جعفرية، كتير. لا، هنسألكم أمام الله. يعني أنا شخصيا والكلام اللي هقوله ده لو كان العالم في قلبه ورع يخشى قولة رجل واحد اللي هو أنا، مش المجتمع كله. أنا مختصمكم أمام الله. إزاي إنه ما وحدتوش هذا الأمر في منهج واحد؟ لأنه متغيرات العصر تفرض كده، والآخر قعدتوا على جنب وسايبينها على الحاكم. هيعمل إيه الحاكم؟ يعمل إيه الحاكم؟ هيسيب الدنيا ويسيب بقى احنا بلدنا دي اللي حواليها كلاب من هنا وكلاب من هنا وكلاب من هنا وكلاب من هنا، كلهم عايزين يخشوا، كل واحد عايز ينهش منها حته، وكلاب جوه في الداخل كل واحد عايز ينهش منها حته. والحته اللي عايز ينهشها دي مش فلوس وبس ولا سلطه وبس، عايز ينهش بني ادمين، عايز ينهش قطعه تورتايه اسمها شباب مصر او شعب مصر، او في اي دوله تانية يبقى شعب تونس، يبقى شعب الجزائر، يبقى شعب جماعات دخل كل واحد عايز يقطم له حته ببقه. يبقى الحاكم ده هيعمل ايه؟ هيسيب الدنيا دي وبعد يقول لك طب استنوا بقى ثواني انا هروح الازهر اقعد ادرس الاول الفقه بعد ما درست السياسه عشان اقدر ان انا اقول للناس دي لا والله موضوع الدين ده يبقى كذا؟ لا، ازاي ده يبقى؟ ما ينفعش، ظلم، يبقى ظلم، يبقى ظلم. فشايف انه الخراب كله جاي من انه علمائنا الاجلاء مارسوا دورهم في امور على اتم وجه الا في امر واحد. فالامر ده يعني الامور دي كلها ما تجبروش. نافحوا عن مش عارف بتاع ايه في ايه، عملوا ايه في خلوا ايه بقى، ده طلعوا على الهوا ودخلوا تمكيج وقعدوا وعزوا بقى على راسنا من فوق. انما دي ده كله ما يجبرهاش. ايه هي دي؟ ان انتوا تاركين الناس. ايه المشكلة يعني ان انت تعمل منهج واحد؟ مش انت بتقول اي رأي فيهم صح لما انت عارف اي رأي بيهم صح؟
طب ما تاخد بيه. لا اصل هنا بقى اصل وفصل. فدي انا حطيتها اهو لله، عشان خاطر إن الواحد كان هيموت ولا هيغور في داهيه، او يبقى قال الكلمتين دول.